غادي ندوز لو تي بي نيميرو 2 هو غادي نهز هذا المربع ديالي هاد المره غادي نرسم مربع داير بحال هكا ça marche donc un cube بحال هكا ها هو il est très simple je clique sur le calque et غادي ندير réduire من هنا باش ما يبقاوش يبانو هادو دونك قلنا لا بروميير شوز كيل فو فير هو لو بوين دونكراج نديروه او ميليو دونك غادي نكليكي على هادي اي ما نساوش قلنا نبقاو موركين على كونترول دوبل كليك على لوتي بوين دونكراج تاك تاك اي كيمشي للسونتر اللي ما بغاش يمشي للسونتر يعرف بانه ما كليكاش على هذا واللي ما موركش على هذا من هنا يعني مورك عليه من هنا انا درتي سيليكسيون بارفوا راه كيبان لكم بوين دونكراج كاين الوسط وهو راه ماشي الوسط دونك ردوا البال عافاك ديما ورك هنا كونترول دوبل كليك ايسي دابا عندنا لو كالك ديالنا درنا له لو بوين دونكراج مزيان هاد المره غادي نبدل اون كولور باش نعطيكم دوطخ فيو يعني باش نبدلو شويه الالوان غادي نكليكي على الكالك ديالي لو بروميير راكورسي وبقاو تقيدوا افيك لي راكورسي ديالكم اللي هو كونترول دي دي بور دوبليكي كونترول دي اللي عنده الماك كوموند دي سا دوبليك لو كالك ديالي هاد لو كالك نيميرو 2 غادي نهزو من هنا ونحطو هاد المره هكا عاوتاني كونترول نتاكد بان انا كليكيت على هذا كونترول دي ها هو تدوبليكا ونهزو ونحطو في هاد الجهه هادي سا مارش غادي نحاول نريقلهم مي سور ما تنساوش ترجعوا لي تي سيليكسيون غنحاول نديرهم بحال الدروج واحد على اليمين واحد على اليسار واحد على اليمين اكسيلون اي غادي ندير عليهم انيماسيون سهله دونك باش نفكركم عندنا بوزيسيون ايشيل روتاسيون اوباسيتي ردوا البال وعقلوا عليهم بوزيسيون لو راكورسي ديالها هو بي كتبوها بشي ورقه بوزيسيون يساوي بي غنحلها باش يبان لكم دونك بوزيسيون راكورسي ديالها هو بي ايشيل راكورسي ديالها هو اس في الكلافي بيان سور روتاسيون الراكورسي ديالها هو ار واوباسيتي الراكورسي ديالها هو تي دونك بي اس ار تي علاش قلت لكم هاد لي راكورسي هادو باسكو دابا الا سيليكسيونيتهم بثلاثه انا باغي نخدم غير على بوزيسيون ما بغيتش نخدم على روتاسيون على نابورت كوا يعني نقدر نمشي للكلافي ديالي ونكليكي على بي غيتجبد لي غير بوزيسيون ديال كل وحده فيهم شفتوها دونك انا ساليت منهم غادي نكليكي في الخوا باش ما نحركهمش كلهم دقه واحده اي غادي نرجع ل 0 سكوند نبدا بهذا المربع الفوقاني جو كليك دوسو باش نعرف اين واحد فيهم هو هذا التحتاني شفتو دونك هنايا راهم بالمقلوب على هنايا غادي نقول له في 0 سكوند هانتوما 0 سكوند جاكتيف المكانه وبغيتك تكون على برا ça marche يعني في 0 سكوند درناه يكون على برا شعلنا ليه المكانه في 1 سكوند بغينا هذا المربع يكون دخل للداخل كنبقى مرك على شيفت باش يمشي هذا الشيء في خط واحد ça marche دونك على برا في صفر ثانيه في 1 سكوند يولي للداخل ما كنعاودوش نقيسو المكانه دابا هذا الكالك كالك دو فورم نيميرو 2 اللي هو هذا في 1 سكوند ناكتيفيه ماشي في 0 سكوند هاد المره هذا بداه من 1 سكوند يعني منين دخل الاول عاد الثاني يكون على برا ناكتيفي لو بوزيسيون ما نتلفش ما بين هاد لي بوزيسيون ها هو ديال الشيب الثاني ونقول ليه يكون على برا دونك الكالك الثاني قلت له يكون على برا في 1 سكوند وفي 2 سكوند بغيتو يولي لداخل بحال هكا ça marche donc 0 1 et 2 donc tac ها واحد ها جوج دابا في 2 سكوند هاد الثالث شي في 2 سكوند فاش دخل هاد الثاني دونك الاول دخل هنا الثاني يدخل هنا الثالث يدخل هنا نشعل بوزيسيون وبغيتو يكون على برا اي في 3 سكوند بغيتو يولي لداخل بحال هكا تري بيان لانيماسيون ديالنا اللي فيني جو كليك سور لو فيد باش ما يبانليش هادشي اي جو في اسباس تاك 1 2 اي 3 الغرض من هذا لو تي بي هو انكم تفهموا بان ماشي ضروري كل مره نرجعوا 0 سكوند خصنا نعرفوا نخدموا بالوقت ديالنا فهمتوا يعني درتها تكون في صفر في واحد يدخل من واحد لجوج يدخل الثاني من جوج لثلاثه يدخل الثالث سي سامبل لو تي بي لي تري سامبل ماشي صعيب اكسلون دونك اون فوا سالينا هكا غادي نديروا واحد لو بتيت اكزرسيس تري سامبل هو اننا غادي نسوبريميو هادو كلهم سوبريمي سور لو كلافي منين كنكليكي سوبريمي المره الاولى كيتمسحوا لي زيفي يعني لانيماسيون كنعاود نكليكي سوبريمي عاد كيتمسح كلشي انا مازال خدام في لو ميم بروجي نتوما يمكن لكم تسجلوا لي بروجي ديالكم بحال هادو اللي صاوبنا سواء كديروا كونترول اس باش تسجلوهم انا جي با بيزوان دو enregistrer ça عندنا في l'outil texte je clique ici et je fais Youssef chacun écrit le nom libre المهم اللي ما عجباتو سميتو يقدر يكتب السميه ديالي غادي نكتبوها بحال هكا اي غادي هنايا عندنا لا فينيتر كاركتير بيان سور اللي عنده هنايا ما محلولاش يحل هكا اللي ما لقاهاش هاد لا فينيتر كاركتير يمشي لويندوز ويقلب على كاركتير فين هي هذيك الله ها هي كاركتير بالنسبه للناس اللي طرا لهم مشكل سيتادير جو سي با قاسوا شي حاجه ودار لهم هذا بحال هكا
و جو سي با دخلت هادي على هادي بحال هكا وهادي ترونات ولات لهم هنا بحال هكا، يعني ما بقاوش عارفين وهادي تسدات ما فهموش شنو طرا. هي ديما نمشيو للفونيتر ويندوز وكنمشيو للسباس دو ترافاي ورك سبيس وكنقولوا له ريزيت ولا ريتابليغ ولا رينيسياليزي، وحده فهاد ثلاثه د الكلمات ريزيت ريتابليغ ولا رينيسياليزي، كليكيو عليها وتاكدوا انكم في هاد اسونسيال سا مارش ولا ستاندار راه كتكون مكتوبه ما موركينش زعما على بحال حتى الستاندار مزيان ما موركينش على تكست ولا بينت ولا شي حاجه سا مارش. هادو دي زيسباس دو ترافاي واحد اخرين، سوا اسونسيال اللي عنده الفيرسيون جديده سوا ستاندار اللي عنده الفيرسيون قديمه. غندير ريزيت كيرجع كلشي كيما كان. دونك رابلي فوزون انا غادي نمشي لهاد لا فينيتر كاركتير دابا اي جو كومونس. دونك لا بروميير شوز هي غادي نعزل لا بوليس، انا راه ديجا تعزلات عندي هنا اريال بلاك باسكو انا ديما كنخدم بها. ايسي باش كنكبر ونصغر لو تكست ديالي غادي نحاول نكبر ونصغرو. منين نبغي نحرك لو تكست ديالي خصني نرجع لو تيت سيليكسيون باش نحركو، اي من هنا نحاول ندير لا طاي لا كولور اللي بغيت. انا غادي نخلي غير لو بلون بور لانستون سا مارش اي انسي دو سويت. هاد لي ريغلاج راه دايرين بحال فوتوشوب او الوورد او نابورت كوا، هادي باش كديروا كلشي ماجيسكول ولا لا شو italique, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, essayez de chercher un petit peu ici pour avoir داكشي اللي بغيتو. يعني انا لا بوليس راه ديجا هاد اريال عزيزه عليا. جو كومونس كيما قلت لكم غادي نخدموا كلكوز اوبسيون. بحال دابا هاد التكست ديالي بغيتو انا او ديبي يكون فيه ايشيل، يعني ايشيل قلنا هي اس، جو كليك سور اس باش نزيد عليها اون اوتر اوبسيون اللي هي نقولوا روتاسيون. الا كليكيت على ار كتمشي ايشيل وكتجي روتاسيون، وهذا الشيء ما بغيناش، حنا بغيناهم يتكومولا وحده مع وحده. دونك غادي نبرك على اس ها هي ايشيل، باش نزيد وحده اخرى كندير شيفت ار بور روتاسيون، وبغيت اوسي اوباسيتي دونك شيفت تي سا مارش. دونك انا حليتهم بثلاثه بهم. دونك ايسي نتاكد انني في 0 سكوند، مي انا ديما لي زانيماسيون ديالي كنبداهم من 1 سكوند. علاش؟ لحقاش نخلي واحد لو طون دو روبو عاد تبدا لانيماسيون، يعني شويه السكات عاد تبدا لانيماسيون. وهذا الشيء كينفعنا حنا من بعد الا بغينا نديوه البروميير برو المونتاج، كنلقاو فين نقطعوا شويه نقصوا او نزيدوا او نطولوا، او فين نديروا الفوندو ديالنا في البدو الا مشينا هزينا هاد لانيماسيون للمونتاج ديالنا سا مارش. دونك في 1 سكوند غنأكتيفيهم بثلاثه بهم، ثلاثه انا كليكيت عليهم بثلاثه ونقول لهم في البدو كيفاش يكونوا. في 1 سكوند اسيدي بغيت هاد يوسف بيان سور لا روتاسيون كنخليوها صفر في البدايه، بغيت هاد يوسف تكون صغيره بحال هكا وما كتبانش، اوباسيتي 0% وروتاسيون صفر سا مارش. دونك لوباسيتي 0% صغيره شويه وما كتبانش، ونقولوا لها بحال دابا حتى ل 3 سكوند نديروها ثقيله شي شويه حتى ل 3 سكوند. بغينا سيدي تنبدا ديما بلوباسيتي، لوباسيتي تبان، ليشيل يكون ولا بحال هكا، ولا روتاسيون تكون دارت دوره وحده واحد اونطري سا مارش. يعني انيماسيون سامبل اللي درنا اسباس شفتوها. دونك انا غادي نقول لها دابا فاش وصلت ل 3 سكوند وصلت هنا غنقول لها حتى ل 7 ديال لي سكوند زيدي كبري شي شويه في ايشيل بحال هكا. لاحظتوا هي تزادت واحد النقطه، علاش؟ باش دير لنا انيماسيون بحال هكا، يعني غادي تدور توقف وتبقى كتزوم بشويه شفتوها باسكو هنايا جينا ل 3 سكوند فوالا اكسلون. دونك اون فوا سالينا هاد لو تي بي هذا نتمنى انه يكون مفهوم. اللي ما فهمش شي حاجه يحاول عافاك يطرحها ليا سور فيسبوك في لاباج ديالنا او في لاباج اللي غادي نبارطاجيها معكم. دونك طرحوا عليا لي كيسيون جو سوي ديسپونيبل، ما كاين حتى شي مشكل. اي اسيي دو فير سا، راه في القريب غادي نعاود لونسي لكم لا سويت. ميرسي ا فو، بون شانس اي نتمنى